الامامي ديال قصر الكرملين. عادل بن الفاطمي قالك بغينا الحقيقة. انت خويا عادل، تحياتي لك بعدا ملي قلتي هذه الكلمة هذه، بغيتي الحقيقة خويا، وراه هذه اللي بغيت نقول. الحقيقة لا زالت ما غاديش نقول طي الكتمان، ولكن لا زالت في الردهات ديال المسؤولين، باقي ما معروفش اش واقع لحد الان، باقي ما معروفش اش واقع خويا العزيز. انت قلتيها، وحنا باش نوصلوك الحقيقة خصنا نكونوا مأكدين منها خويا العزيز. دابا انتم لاحظوا هو توقف دابا السائق ديال هاد الاله، لانه بطبيعة الحال حس بالخطر. لاحظوا لانه عرى على واحد القنت بزاف هنا، عرفتي راه غتبان شي هابطة هذيك، عرفتي كتمشي هذيك القبة من الفوق. ها هو قال غيمشي لها من جهة اخرى. صراحة الله يحفظ هذا السيد مسكين، العمل ديالو هو هذا، ولكن راه مغامرة صعيبة. ها هو لاحظ، ها هو راه عرى على هذا، شوف شتيه، ها هو عرى على هذا الشيء باش يجيبوه من الوسط. غطيح هذه كاملة كاملة غطيح. اكليم اسوزيوني واقيلا في الايطالية هي جمعية، واقيلا دابا خفت نكذب. قال لك نتابعكم من خارج ارض الوطن، الرسالة وصلت الى مغاربة العالم. ما عرفتش شنو المعنى اللي بغيتي تقول خويا العزيز. ما عرفتش علاش مشات لهاد الشيء، ما فهمتش. ما عرفتش علاش مشات هنا. علاش مشات انا هنا؟